السلولي. اسمع، طلب واحد، طلب واحد. okay تفضل. يبغى يدخل. كم عمرك انت يا السلولي؟ ولا يبغى أي شيء كم ثاني. عمرك يا السلولي؟ انا 35 الان. كم مواليدك؟ 1400. خلاص قلت لي عمرك يا غبي. 1400. خلاص قلت لي عمرك، ما يحتاج تقول لي، خلاص قلت. okay ونعم. ما دريت. والله اللي مرحبا بك، والله ابشر على خشم. محمد، المهم في رجال بيضيفك بعد شوي اللي اسمه ثامر، هو ضايفك، تكفى العب معه بس جوله بس، هذا طلبي، هو ما يبغى شيء ترى. من وين انت يا السلولي؟ من بيشه طال عمرك. قلت لي من بيشه، ليش تعيد مرة ثانية؟ ليش تريد؟ ايش جاك يا السلولي؟ اعيد لو قدرت تعيد. بسم الله عليك. سعود، والله سعود يبغى لك، تدري ايش يبغى لك انت؟ يبغى الواحد معك جدول كامل عشان الله يخليك. يدخل شكرا. في حوار معك. ان شاء الله باذن الله، خلاص عاد باذن الله نلعب معكم جميعا، والله يا رب يوفق الجميع ويخليكم ان شاء الله. امين. الحين وقت صلاة المغرب، يا ليت تقفلون بث وتروحون تصلون. ما يحتاج نبداك، ابشر. يلا حبايبي. قلبت هيئة يا سعود، قلبت هيئة. ما هو بهيئة، هذا ديننا، ما هو على هيئة. قم صلي اقام، مع السلامة، يا هلا، في امان الله، يا هلا يا هلا، في امان الله. كم عمرك يا قلت لي انا 23. خلاص قلت لي خلاص، يا حلوك، يلا في امان الله. الله يستر عليك يا سعود، لا انت السلولي بأمان الله. الله يستر عليك يا ابو الله محمد، والله مواليدك كم قلت لي؟ لبيك. السلولي كم؟ قلت لك قبل شوي. صح عليك، يلا تعلمنا. يا حليلها. قلت خلني افتح ذا البث الجميل، والله يا ربي يوفق الجميع. ادخل مع قحطاني ماركة. طيب على خشمي، والله ما بيرد احد. طيب عيال، صلاة وقامت الصلاة ما عدا المغرب، والله لا عاد قادر ادخل قست ولا عاد اقدر ذا، ولكن قلت خلني افتح بث في الوقت هذا، ابي اسولف معكم، لانه والله العظيم اقسم بالله اني ودي انفذ طلباتكم كلها، ودي ادخل مع اللي انتم تبون، وتكفون اعذروني، جعل ابوكم في الجنة. والله صلاة المغرب وجمعه ووقت دعوه مستجابة، وادعوا للمسلمين، والله يا ربي في ذا اليوم ان الله يوفقكم ويرزقكم، وان الله يفرج لكل هم شخص موجود عندي، والله يا ربي يفرج لكل هم شخص مريض، والله يا ربي يشفي المرضى، والله يا ربي يرحم ابوه ويرحم لكل شخص انت فقدته مع ذا اليوم. الله يا ربي يرحمهم ويغمد روحهم الجنة، والله يجعل والديكم في الجنة. وشكرا، شكرا على محبتكم وعلى تقديركم لي وعلى يعني محتويني من راسي. لا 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 لا، لا ما ادري ايش اقول لكم. شكرا شكرا شكرا، وفي امان الله، والله يا ربي يحفظكم، واستودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. في امان الله. ابى احط لكم صوره، بشوف انتم تحبون البثوث العصر ولا لا. دقيقة ابى اصور، تراني احب دايم المدح كثير. لا دقيقة. كان بث وعطوني رايكم. شكرا يا الربع، الله يجزاكم خير ويرحم والديكم. الصلاة حطيت لكم الصورة عاد تعلقون فيها، ترى حطيت طلعت الصورة حقتي بالبشت، يا ليت عاد اشوف التصاميم اللي عليها الحلوة. احبكم يا مصمميني واحد واحد. شكرا شكرا شكرا، في امان الله.